على ذكر 22. العمار، كيف ترى عملية الإعمار في الديوانية بشكل يعني حقيقي؟ اليوم الديوانية هل تعتقد هناك نهضة إعمار مختلفة في عهدكم؟ يعني طبعا كعمل وكحجم عمل طبعا عمل ضخم يعني. جدا والحمد لله ورشة عمل الديوانية. لكن ملاحظات المسجلها كملاحظتين: أول شيء اختيار الشركات لم يكن موفق، سواء نعم. الشركات المركزية أو الشركات المحلية. يعني نعم. أنا مسجل تحفظي على المحافظة، اختارت كثير من الشركات أولا من خارج المحافظة. يعني شنو الداعي اليوم أختار لشركة تنفذ بالديوانية مشروع من أهل الموصل مثلا؟ نعم. اولا هذا كل الاحترام له، ما راح يكون حريص مثل ابن الديوانيه.